الو. آه يوم 7. مش فاكر الحقيقة عملنا ايه في يوم 6، فهحاول افتكر. اها اها عملنا الكول ستاك. اوكي. طيب، الخطوة اللي بعد الكول ستاك هي ان احنا آم، ممكن نيجي في memory.cb لسبب ما. اوكي ماشي، memory.cb ونزود نوع جديد من allocator، لان احنا دلوقتي عندنا stack allocator وعندنا arena allocator. آه فهنعمل زي نوع جديد اللي اسمه user defined. فالنوع بتاع user defined هيبقى كالتالي. ان احنا اول حاجة هنعملها هو ان احنا نعمل زي type definition للallocation function، وهنعمل type definition للfree function، وهنعمل منهم هنا زي instance. وممكن نيجي هنا ونعمل function allocator user defined. دي هتبقى ترجع allocator، وهيبقى بياخد البوينتر بتاع self، وهياخد التو function pointer. ممكن نسميه custom، وبعد كده implement الفانكشن ديت allocator،
ففي الطبيعي هنجيب instance جديدة ونقول إن ال kind بيساوي custom وبكده هو يبقى احنا عملنا ال allocator ده. هنيجي نعمل allocator free هيبقى كل اللي احنا محتاجين نعمله هو ولا حاجة، وفي حالة ال allocation كل اللي احنا نبقى محتاجين نعمله هو اننا هنباصي السايز والالاينمنت للفانكشن بتاعة الكاستم allocator. في عندنا مشكلة هنا بس كده. ده في حالة الالوكيشن. هنحتاج في حالة الفري اننا نعمل نفس الحاجة تقريبا، ف custom free فهننادي الفانكشن. بس الكلام ده كله هيحصل في حالة ان اليوزر ادانا فانكشن. غير كده هنبقى بنرجع له بلوك فاضي ومش بنعمل فري لو ادانا البوينتر. فده كده هيعمل لنا إمكانية إن احنا نقدم custom allocator. فلو جينا نكمبايل كده
فالمفروض ان الكود دي يكمبايل ويعتبر كأن مفيش حاجة اتغيرت. فلو جينا نشغل ال unit tests هنلاقي كل حاجة بتعدي. جميل. اللي ممكن نجربه بقى دلوقتي هو اننا يبقى في عندنا الحاجة ديت بتقدم لنا ال virtual allocator بتاع السيستم as a allocator زي بقية الالوكيتورز بس ده بيستخدم ال virtual memory. ففي الحالة دي هيبقى الالوكيتور طبعا هنحتاج ان احنا include من البيز الميموري وهنبقى محتاجين اننا نعمل زي static variable دوت فيه الالوكيتور وهو ده اللي احنا بنعمل له return initialize عن طريق allocator custom new. هناخد null pointer وفي حالة ال virtual allocation مش محتاجين self وهنبقى مطنشين ال alignment. فاحنا هنريتيرن virtual alloc لnull pointer وللsize. فده في حالة ال alloc function. في حالة ال free هنبقى بنعمل virtual free للالوكيتور ثم بنريتيرن هذا الكلام. فده كده هيبقى بيعمل virtual allocator فده يبقى نقدر نستخدمه عادي مع اي كونتينر. فلو جينا هنا هوت وفتحنا scratch main مثلا وقمنا عاملين void virtual وجبنا الالوكيتور هنا هوت وبعدين نقدر ساعتها نعمل
call مثلا نallocate 4 كيلو بايت، وبعدين ممكن نعمل free لل4 كيلو بايت دول، وبعد كده ممكن ننادي الفانكشن بس هنحتاج ان احنا نinclude ال virtual memory. فاحنا في البداية هندخل هنا اهوت وهننادي على allocator custom new، هنبقى بناخد ال custom function بتاعت ال allocation و null pointer، بنسيت ده كله هنا اهوت كده، وبعد كده بنريتيرن ال allocator. فاحنا كده بقى عندنا allocator. هنيجي هنا اهوت نقول له allocate from، فهيلاقي نفسه في custom allocator، فبينادي الفانكشن دي اللي هي هتعمل virtual allocator وتقوم ترجع لنا الميموري. بعد كده هو في free from هتبقى بتعمل virtual free للميموري، وكده اهوت يبقى احنا عملنا زي polymorphic interface، زودنا فيها امكانية ان انت تحط اي allocator متواجد عندك، تكستند البتاع ديت من غير ما تغير في الكود بتاعها، عن طريق ان انت تدينا الكاستم allocation function والكاستم free function ومعاك بوينتر على الصفر. فدي طريقة عشان تكستند بيها الامبلمنتيشن، او يعني تحط فيتشرز جديدة في الانترفيس او السيستم بتاع الميموري من غير ما تعدل في الكود اللي في البيز نفسه. طيب ممكن نعمل هنا هوت زي مثلا حاجة جديدة نحطها تبقى الثريدنج، وهنشغل بريميك عشان نجنريت السولوشن. وبعد كده هوت هنيجي هنا وهنبقى بنinclude من البيز نفسها، وهنinclude من OS الاكسبورت، عشان بعد كده هنعمل هاندل ونسميها ميوتكس. فده في حالة ويندوز هنعمل ميوتكس، وبعدين هيبقى في عندنا function بترجع ميوتكس، وهيبقى فيه function mutex lock، وهيبقى فيه function
mutex unlock وهيبقى في function mutex free. فدول 4 functions هنحتاجهم عشان نعرف نتعامل مع الميوتكسز. فهن include ال thread وهنا هن include function windows هن include الهيدر بتاع windows سوري. بعد كده هيبقى في عندنا mutex new فده هي return في function في windows اسمها create mutex. في ال security attributes هتاخد null عشان ده الديفولت و initial owner. ممكن نشوف ال documentation بتاع الفانكشن. وهم الناس مشكورين عاملين examples. اعتقد هنبقى عايزين نقول true عشان يبقى الشيء دوت هو ده ال owner بتاع الشيء ده ولا with no initial. ماشي false. اوكي ماشي false. وفي ويندوز ممكن تحط زي اسم للميوتكس وهنأسرت ان السيلف او هنسميها هاندل عشان هي هاندل فعلا. هنأسرت ان الهاندل ده تساوي invalid handle value. بعد كده هيبقى في عندنا mutex lock. mutex lock بتكاست ديت ل handle. الجميل في الموضوع ان الهاندل نفسها هي عبارة عن void pointer فاحنا يعني لما نكاست من pointer لبوينتر تاني مش تفرق. فويندوز التعامل معاها سهل في الحاجات اللي زي دي. بعد كده هيبقى في عندنا الفانكشن بتاعة الويت اللي هي هتبقى wait for single object. تاخد الهاندل وتاخد تستنى قد ايه ولكن يعني احنا هنا هوت هنبقى عايزين نستنى infinite amount of time. والفانكشن دي بتريتيرن حاجة مش هي دي الفانكشن اللي احنا عايزينها. فدي بتريتيرن الايفنت اللي صح الشيء ده. فاحنا هنأسرت
ان الريزلت بتساوي، هو ممكن ال abandoned دوت، احنا مش عايزين abandoned دوت يحصل، لان هو ده معناه ان الثريد اللي عمل الميوتكس مات وفي واحد تاني مستني على الميوتكس، فده معناه ان البرنامج فيه حاجة غلط. ده معناه ان الشيء دوت صحي، لان اللوك في حد سابه، وبعدين في تايم اوت، ده لو انت بتستخدم تايم ديميوتكس، في ويت فيلد لسبب ما حصل فيلير واحنا بنويت. فاحنا دايما هنبقى عايزين نتأكد ان دي هي عبارة عن wait object 0. بعد كده هيبقى عندنا mutex unlock. اعتقد دي هتبقى function release mutex. اوكي، function release mutex بترجع بوليان، وهنتأكد ان الريليز تم بشكل مظبوط. ممكن نجو اول ان ونستخدم الستايل بتاع مايكروسوفت. يعني هو ده ستايل سي شوية، لأن سي ما فيهاش بوليان. اوكي، بعد كده هنيجي نكلوز الهاندل، وفانكشن كلوز هاندل بترجع بوليان فيه الريزلت، فهنتأكد ان الريزلت بترو. اوكي، فدي كده الفانكشن او الانترفيس بتاعت الميوتكس كده. لو لاحظنا هنلاقي ان عادة انا بكتب كود بلاتفورم سبيسيفيك عادي جدا، ولكن الفكرة ان انا بعمله بشكل ما يدخلنيش في مشاكل قدام. ان الكود البلاتفورم سبيسيفيك انا هصرف زي لايبرري واحدة، ومش بس كده، انا عامل انترفيس موحدة والامبلمنتيشن بس هو اللي بيختلف. فبالتالي انا عايز لو في حاجة بتديبند على اللايبرري ديت، واللايبرري دي مش بتسبورت مثلا لينكس زي دلوقتي، هيبقى كل اللي احنا محتاجين نعمله هو ان احنا نimplement التلاتة فايلز دول بالنسبة للينكس، وكل حاجة هتشتغل بشكل طبيعي. المهم ممكن نرجع للديباج، ويبقى في عندنا function بترجع allocator leak detection. ف ده كده هيبقى مم، اوكي ماشي. فده كده هيبقى ممكن زي هذا الكود نوعا ما. فاحنا هنعمل
construct فيه السايز بتاع الميموري، وهيبقى فيه السترنج بتاع الكول ستاك، وبرضو هيبقى فيه النكست والبريفيوس بوينتر، وهيبقى فيه عندنا static memory block هنسميها leak head. طيب عشان ما يبقاش ممكن، هل نعمل كده، وممكن نinclude هنا برضو الثريد. فاحنا هيبقى في عندنا leak mutex، والleak mutex ممكن نعمل هذا الستركت، والستركت دوت هيبقى في جواه الهيد، وهيبقى في جواه الميوتكس، وفي البداية بيخلي الهيد بنال بوينتر والميوتكس بميوتكس جديد، وبعدين هو بيدستركت هيبقى بيريبورت الميموري ليكس. بعد كده هيبقى في انستنس من الليك ديتكتور موجودة بشكل ستاتيك، وبعد كده هو هيبقى في عندنا الفانكشن بتاعت الليك ديتكتور، والفانكشن دي هتبقى جواها static allocator وبتريترن allocator، وده عبارة عن custom allocator بياخد الليك ديتكتور او بوينتر عليه، وبعد كده هو بياخد الفانكشن فدوت هيبقى يوزر داتا، ده السايز وده alignment. ففي الفانكشن ديت هيبقى معانا الليك ديتكتور، بس هنكست اليوزر داتا. بعد كده المفروض اللي يحصل هو
ان يبقى معانا memory block جديد، وده هنعمله allocation عن طريق malloc. فمالوك هتاخد السايز مجموع عليه السايز بتاع الميموري بلوك. بعد كده لو البوينتر بنا البوينتر هنريتيرن بلوك فاضي، غير كده هنقول ان السايز هو السايز والنكست هو السيلف هيد والبريفيوس بنا البوينتر. بعد كده هنعمل mutex lock، وبعدين هنعمل mutex unlock، وفي النص هنقول لو كان الهيد بشيء فعلا فهيبقى البريفيوس بتاع الهيد هو البوينتر، وبعد كده هنقول ان الهيد نفسه هيبقى البوينتر. وهنا هيبقى ممكن ناخد الكول ستاك هنا هوت، فهنقول ان بوينتر كول ستاك بيساوي ننادي فانكشن كول ستاك دمب، ودي بتاخد السيلب اللوكيتور الطبيعي. وبعد كده هنريتيرن البلوك اللي هو هيبقى عبارة عن البوينتر بلس واحد عشان نسكيب الميموري بلوك. يعني احنا حطينا الميموري بلوك الأول، بعدين الميموري اللي اليوزر عايزها، فاحنا دلوقتي بنعملها سكيب وبنريتيرن هذا الكلام. فدي الفانكشن دي هتبقى الفانكشن بتاعت الالوكيشن. بعد كده هيبقى الفانكشن بتاعت الفري. ففي الفانكشن بتاعت الفري اول حاجة نعملها هو ان احنا هنكاست الليك ديتكتور. بعد كده هنعمل لوك للميوتكس ونعمل unlock للميوتكس ونتشيك اذا كان ممكن نكاست البلوك بوينتر ونطرح واحد عشان نرجع للميموري بلوك اللي قبل الميموري بتاعة اليوزر. فاحنا اول حاجة نعملها ان احنا نتشيك اذا كان البوينتر هو نفسه الهيد. في الحالة ديت هيبقى الهيد هو عبارة عن النكست، ولو كان في previous للبوينتر فهيبقى النكست بتاع البريفيوس هو النكست. وبعد كده نتشيك اذا كان في نكست للبوينتر فيبقى البريفيوس بتاع النكست هو البريفيوس. وبعد كده في الاخر خالص هنحتاج ان احنا نعمل stir free للكول ستاك. بعد كده هنعمل free للبوينتر. فدلوقتي احنا لما حد جديد عمل allocation عملنا allocation وحطينا memory block قبل الميموري بتاعته، وبعدين حطينا الميموري block في ال W linked list. ولما حد عمل free احنا شلنا النود بتاعته من ال W linked list. في حالة ال destruction بقى هنبقى محتاجين ان احنا نتشيك على الهيد
وبعدين هنبقى محتاجين نلوب، وفي كل مرة هنكتب في الستاندرد اوت لو ما كانش في عندنا كول ستاك لسبب ما هنكتب run in debug mode عشان ياخد الكول ستاك. وبعد كده لو كان عندنا الكول ستاك هنبقى بنكتب الكول ستاك، وبعد كده هنزود الكاونت ونجمع السايز ونروح للنكست. بس قبل ما نروح للنكست هنبقى بنعمل ستر فري للكول ستاك، وبعد كده في الاخر خالص هنكتب زي ريبورت ان عدد الليك اهو، والسايز بتاع الليكس بالبايتس هيبقى اهو. فده كده المفروض نظريا ان هو يدينا زي ليك ديتكشن افضل من الليك ديتكتور القديم، لان ده بيدينا الكول ستاك برضو. ف... فاحنا لو جينا عند الحتة بتاعة الماكرو وقفلنا الليك ديتكتور ده، وبعدين شغلنا الكلام ده هنا اوكي، هنلاقي ان احنا برنامج شغال. ولكن لو رجعنا للفانكشن بتاعة الميموري ليك وشيلنا دي، فالمفروض ان احنا شيلنا الليك ديتكشن القديم، فبالتالي لما هنيجي نشغل مش هنلاقي اي حاجة تقول لنا ان في ميموري ليك زي كده. ولكن هيبقى عندنا طريقة ان احنا نديبج الميموري ليكس عن طريق ان احنا نيجي هنا ونقول له allocator push. فهنبش ايه؟ هنبش الليك ديتكتور. فلو جينا نكمبايل هذا الكلام المفروض ان احنا نلاقي الليك ريبورت اللي بيطلع في الاخر. فهنلاقي ان احنا عندنا ميموري ليك ل40 بايت في البرنامج، وبنكتب الكول ستاك هنلاقي ان هو الكول ستاك جاي من المين ميموري ليك الخ الخ الخ. ولو جينا نشغل الكود دوت في الريليز مود هنلاقي ان هو بيكتب لنا ريبورت بالميموري ليكس اللي حصلت، ولكن مش بيعرض الكول ستاك. وبيقول لنا ان احنا نشغل البرنامج في الديباج مود عشان نشوف الستاك انفورميشن. ميزة دوت بقى عن الحاجات اللي هي بتديتكت الميموري ليكس في البرنامج كله، ان احنا ممكن نيجي في اي حتة احنا عايزين نشوف لو فيها ليكس ولا لأ ونحط السطر دوت.
ممكن لو عايزين نديتكت ان الحتة دي مفيهاش ميموري ليكس، فاحنا ممكن نعمل كده. فهتبقى الحتة دي بتستخدم الليك ديتكتور اللوكيتور بس. سوري. اوكي، فلو جينا نشغل الريليز مود هنلاقي ان هو كتب ان احنا في عندنا ليك بهذا الحجم. اوكي، فدي طريقة تانية عشان ناخد بيها memory leaks detection بشكل لطيف. ممكن نعمل ايه تاني كده هوت. هل نعمل الفايل انترفيس ولا نعمل ايه تاني بالظبط؟ ممكن نعمل الفايل انترفيس بتاع ويندوز، وبعد كده هو ممكن نبورت كل الكلام دوت للينكس. اوكي اوكي ماشي، منطقي. فخليني افتح كود قديم كنت عامله. وممكن نيجي هنا اهوت ونعمل فايل جديد ونسميه فايل دوت اتش، ونعمل فايل كمان نسميه فايل winos.cpp. فمشكلة ويندوز الوحيدة من وجهة نظري يعني المتواضعة هي انه كاوبريتنج سيستم شغال بUTF 16، وده شيء سيء جدا، لان احنا كده هوت هنضطر اننا نعمل فانكشن اسمها 2OS encoding. فدي بتاخد UTF-8 string، لان السترنج بتاعنا باي ديفولت هو UTF-8، ويحوله للانكودنج بتاع الOS ايا كان هو ايه. هيبقى في فيرجن تانية بتاخد رو بوينتر، وبعد كده هيبقى في عندنا فانكشن تانية بتاخد الOS encoding وتحوله ل UTF-8. بعد كده
هل ماشي، اعتقد دول كده هيبقوا كفاية. فممكن نبتدي نimplement الويندوز. الكلام دوت في حالة لينكس هيبقى غالبا functions ما بتعملش حاجة، عشان لينكس من ضمن الحاجات الكويسة اللي عندها ان هي UTF-8. فاحنا اول حاجة نعملها هو ان احنا ننادي على function موجودة في ويندوز. وقبل دوت هنحتاج ان احنا نinclude الهيدر بتاع ويندوز. بعد كده هنلاقي ان احنا في عندنا function اسمها multi byte to wide character. هنقول له ان هو هيشتغل على الكود بيج بتاعت UTF-8. اوكي، بعد كده هو في فلاج اسمه pre-composed، مش فاكر ده بيعمل ايه الحقيقة. بعد كده هناخد ال UTF-8 pointer وناخد ال UTF-8 count ونديله null pointer والسايز بزيرو عشان نعرف ال required size. بعد كده هيبقى عندنا required size، فهنضرب السايز needed في السايز بتاع الوايد كار when allocate buffer من الtemp allocator. فهنallocate بالrequired size. وبعدين هنعمل نفس الفانكشن كول تاني، بس المرة دي هناخد او ال بي wide string long pointer wide string، بس المرة دي هياخد البفر اللي احنا عملنا له allocation وبعد كده هنريتيرن البفر. فده في حالة function 2OS encoding. بعد كده الانترفيس بتاع ال C pointer هيبقى ان احنا بنريتيرن string literal UTF-8 بهذا المنظر. بعد كده هيبقى في عندنا function بتعكس الفانكشن دي، فهي تاخد وايت كاركتر وتحوله ل UTF-8. فاحنا هنبقى بنعمل نفس الفكرة، size needed بيساوي وايت كاركتر to multi byte ياخد ال UTF-8 كود بيج. وبعد كده نكاست البوينتر بلس ان احنا هيبقى عندنا السايز نقسمه على السايز اوف
الوايد كار عشان نجيب الكاونت، وبعدين هنديله null في المالتي بايت string، ونديله السايز بزيرو والديفولت بنل، والديفولت كمان التاني user defined default بنل. فده كده هوت هيقول لنا احنا محتاجين سايز قد ايه، وبعد كده هوت هنعمل buffer ده عن طريق string with allocator، ونديله الtemp allocator، وبعدين هنيجي نقول buff resize size needed، وبعدين اعتقد ده هي include ال null termination. فاحنا هنحتاج نعمل نفس الكل تاني، ولكن هنا هو هنديله buffer pointer وبفر count، وبعدين buffer count هنطرح منها واحد عشان نشيل ال null termination من السايز بتاع السترينج، وبعدين نريترن البفر. اوكي، فدلوقتي هيبقى او يعني كده هو يبقى احنا عملنا ال interface اللي بتحول من UTF-8 ل UTF-16 في حالة ويندوز. بعد كده هنحتاج اننا نعرف اصلا ايه هو الفايل. فاعتقد ان انا دايما كنت بعمله بيونيون بلس. هنحتاج نعرف ال two enums دول create only. خلينا نمشي معاها كده create only دي بتكريت الفايل لو هو مش موجود، لو موجود هيبقى في عندنا مشكلة ونرجع error. في حالة create overwrite، فلو هو يعني هتحاول تفتح الفايل لو مش موجود، لو موجود هن overwrite. create append هنحاول نفتح الفايل، لو موجود هنبقى بنأبند عليه. open only دي هتبقى بتopen، لو الفايل مش موجود هنفيل. open overwrite الفايل لازم يبقى موجود بس هن overwrite. open append الفايل لازم يبقى موجود ولكن هنأبند عليه. ف ده في حالة الاوبن مود. في حالة الايو مود يا اما بتريد يا اما بترايت يا اما بتريد وترايت. اليونيون هنا هو ممكن يبقى هذا الشيء، وبعدين الانترفيس ممكن تبقى بهذه الطريقة، ان احنا عندنا فايل open ده بياخد اسم الفايل والاوبن والايو مود والاوبن مود، فايل close، فايل valid، فايل write، فايل read، فايل size، فايل cursor position، فايل cursor move، فايل cursor move to start و move to end. بعد كده في عندنا فايل open، فاحنا بناخد ال IO مود ونترجمها لويندوز، وبناخد ال open مود ونترجمها لويندوز، وبعد كده بناخد السترنج نعمله نحوله للانكودنج بتاع الاوبريتنج سيستم، وننادي على create file تاخد الاسم بالUTF 16 وتاخد شوية فلاجز تانية.
منهم الفلاجز دي. وفي حالة ان احنا الشيء ده invalid فاحنا هنريتيرن زي null handle. ولو كان الشخص عايزنا نأبند على الفايل فاحنا هنحرك الكرسور او الفايل بوينتر زي ما ويندوز بيقولوا عليه لآخر الفايل. جميل. في حالة الكلوز هنبقى بننادي على close file او close handle. ويندوز عامة بتتعامل مع كل الريسورسز ان هي handles، فبالتالي انت لو عملت اي ريسورس من اي حاجة فانت عشان تقفله بتنادي على close handle. والهاندل بتبقى valid لو مش بنال بوينتر. في حالة الفايل رايت فنبقى بننادي على رايت فايل، ودي بتاخد الهاندل والبوينتر والسايز وبتقولك هي كتبت قد ايه. نفس الكلام في الريد. اما بالنسبة للسايز فاحنا هننادي على function get file size extended. وبعدين بالنسبة للcursor position هنبقى بننادي على set file pointer. و cursor move هننادي على set file pointer ونديله الاوفست ونقول له file current ده اللي هو الاوفست ده منين. بعد كده هيبقى في عندنا ان احنا نحركه للبداية، فاحنا هيبقى الاوفست بزيرو ومن البيجيننج بتاع الفايل. بعد كده هيبقى في عندنا نحركه للنهاية، ده يبقى الفايل end والاوفست بزيرو. فكده هو اعتقد ده هيبقى كل الانترفيس بتاعت الفايلز بتاعت ويندوز. ممكن يعني طبعا معظم الاوبريتنج سيستمز اللي انا اعرفها يعني لينكس وويندوز بيتعاملوا مع الستاندرد اوتبوت والستاندرد ايرور والستاندرد انبوت على انهم فايلز. فانت ممكن نكسبوز الحاجات دي، ولكن مش هنشغل بالنا بيهم دلوقتي. لو جينا عملنا كومبايل للكود ده هنلاقي ان الكود نوعا ما منطقي. so I compile. اوكي، هنلاقي ان الكود بيكمبايل بشكل مظبوط. فده كده اعتقد ممكن يبقى كل اللي احنا محتاجينه من ال OS لغاية دلوقتي. فممكن نبتدي نimplement الانترفيس بتاعت ال OS ديت للينكس برضو. ولكن ده يبقى المرة الجاية. يعني أظن إن يعني شفنا إن التعامل مع الأوبريتنج سيستم بيبقى بسيط إزاي، خصوصا في ويندوز. إن كل الحاجات اللي أنت تبقى عايز تعملها هي عبارة عن يعني هي موجودة، ده أولا. ثانيا أنت الحاجة الوحيدة يعني الحاجة اللي أنت بتبقى عايز تعملها هي إن أنت أو يعني يعني أي شيء بتعمله بتبقى من الآخر ممكن تعمله في فانكشن كل واحد. ما عدا بس لازم تاخد بالك ان ويندوز as operating system شغال ب UTF-16، فلازم
إنك تحول من UTF-8 ل UTF-16. بس كده. في حالة لينكس مش هنحتاج نحول حاجة لأن لينكس نفسها UTF-8، ولكن دوت بقى هنبقى نعمله المرة الجاية.